السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أسأل الله جل وعلا أن يتقبل مني ومنكم صالح الأعمال، وأسأله جل وعلا أن يصلح منا الظاهر والباطن، وأن يجعل باطننا خيرا من ظاهرنا، ونسأله جل وعلا أن يرزقنا وإياكم الإخلاص في القول والعمل. الغفلة داء خطير من أدواء القلوب، إذا أصيب به القلب غفل عن ذكر الله وعن طاعة الله وعن أوامر الله، ووقع فيما حرم الله تبارك وتعالى، وقضى هذا العمر في غير طاعة الله تبارك وتعالى. ولذلك نجد أن الله جل وعلا حذر محمد صلى الله عليه وسلم من الغفلة، قال: ولا تكن مع الغافلين، أو ولا تكن من الغافلين. وقال جل وعلا: ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. والغفلة إذا وقع فيها الإنسان هلك كما ذكرنا في الدنيا والآخرة. وهي ما هي الغفلة؟ هي أن يقضى هذا العمر في غير طاعة الله تبارك وتعالى، أن يذهل الإنسان أو ينسى الحكمة التي خلق من أجلها، وينسى هذه الحقائق التي بينها الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم، وبينها لنا النبي محمد صلى الله عليه وسلم. فهذه حقائق بينة واضحة كلنا يعلمها، لكن من يعمل لها؟ عندما نعلم أن الله جل وعلا خلق الحياة لعبادته، وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون، فهل نحن نقوم بهذه العبادة كما أمر الله وكما أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ عندما نعلم أن يجب علينا أن نؤمن بالله وبملائكته وبكتبه وبرسله وباليوم الآخر وبالقدر خيره وشره، هل نحن نقوم بذلك؟ عندما نعلم أن سنسأل في قبرنا عن أسئلة واضحة وبينة وظاهرة ومعلومة: من ربك؟ ما دينك؟ من نبيك؟ هل أعددنا لهذه الأسئلة أجوبة؟ ثم هل الجواب الذي نستحضره الآن سينفعنا؟ متى ينفعك هذا السؤال؟ متى تنفعك الإجابة؟ تنفعك إذا عملت، توفق وتثبت بإذن الله تبارك وتعالى في قبرك إذا عملت وفق هذه الأسئلة: من ربك؟ معرفتك بالله، لأنه كلما ازددت بالله معرفة ازددت منه قربا وخوفا وخشية وعملا بطاعته جل وعلا. وكذلك إذا فهم الإنسان الإسلام فهما سليما صحيحا، لأن للأسف الشديد الكثير إلا من رحم الله يفهم أن الإسلام عبادات ظاهرة فقط، ولا يعلم أن الإسلام كل لا يتجزأ، فيه أركان وفيه سنن وفيه واجبات وفيه مكروهات وفيه محرمات، جوانب كثيرة. ينبغي للمسلم أن يحرص على أن يستكمل هذا الدين، أن يعرف رسوله صلى الله عليه وسلم معرفة حقه، كيف قام النبي صلى الله عليه وسلم بهذا الدين وعمله. ولذلك لما سئلت عائشة عن خلقه صلى الله عليه وسلم قالت: كان خلقه القرآن، وكان الصحابة يقتدون به ويتأسون به عليه الصلاة والسلام. ما سبب هذه الغفلة التي نحن فيها ويقع فيها كثير من الناس كما بين الله: وإن كثيرا من الناس لغافلين؟ ما سببها؟ سببها أولا حب الدنيا والانغماس في الشهوات. عندما تستولي الدنيا على القلب ويصبح الإنسان يعمل للدنيا، يسعى وكل همه الدنيا، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: من أصبحت الدنيا همه
فرق الله عليه أمره، ولم يأتيه من الدنيا إلا ما كتب الله له. ومن كانت الآخرة همه جمع الله عليه شمله وأتته الدنيا وهي راغمة، وأتته الدنيا وهي راغمة. لا بد أن نفهم حقيقة الدنيا، والله بينها في آيات كثير. واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء إن أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا. والله جل وعلا يقول: بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. فينبغي أن نعمل للدار الآخرة. قاعدة بيّنها الله تبارك وتعالى: وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا. ما يعينك من الدنيا على طاعة الله وما أحله الله لك خذ منه، ولكن لا يصل الإنسان لدرجة أنه يشتغل بالدنيا. فلو جاء الواحد منا يحسب ما للدنيا من قلبه ومن عمله ومن جهده ومن فكره، ثم يحسب ما للآخرة من ذلك، يجد أن الدنيا استولت على معظم قلبه وتفكيره واهتمامه ووقته. إذن نفهم هذا الأمر. فحب الدنيا وشهواتها يورث هذا. الأمر الثاني أو السبب الثاني من الغفلة طول الأمل. من منا مستعد للموت الآن؟ من منا الآن لو مات لم يتأسف على شيء ولم يحزن على شيء. لماذا؟ ليش؟ لأن عندنا طول أمل. الواحد يفكر ماذا يعمل غدا وبعد سنة وبعد سنتين وثلاث وأربع، وهذا أمر خطير. أمر خطير إذا اشتغل الإنسان بطول الأمل عن الاستعداد للرحيل. الله جل وعلا يقول: ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون. نسأل الله السلامة والعافية. لا يعني يغتر الإنسان بطول الأمل. تجد بعض الناس إذا قيل له تب إلى الله استغفر أكثر من الأعمال الصالحة يقول: إذا كبرت، أنا لازلت شاب، أنا صغير، أنا إذا تزوجت، إذا فعلت يسوف. والتسويف هذا أمر خطير ويقع الإنسان في التهلكة. نسأل الله السلامة والعافية. الفتن والشهوات من أسباب الغفلة. الفتن التي يبتلى بها الإنسان، يختبر بها الإنسان. الله جل وعلا يقول إيش؟ زين للناس حب الشهوات من الحياة من النساء والبنين. زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث. كل هذه زينت للناس وأصبح الناس إيش؟ يشتغلون بها ويهتمون بها أكثر مما يهتمون بما خلقوا من أجله. الرزق والصحة والعافية وهذه كلها أشياء كفلها لك الله ومتعك الله بها وأعطاك الله إياها، وطلب منك أن تسعى في ما يقربك منه ويبعدك عن النار. إذن هذه الفتن، وتجدون كثير من الناس الآن ما الذي يشغلهم عن طاعة الله؟ ما الذي أغفلهم؟ اللهو، اللعب، الغفلة. كل هذه أشياء توقع الإنسان في التهلكة ويذهب وقته في غير ما ينفعه في الدنيا أو في الآخرة. ما العلاج؟ كيف نعالج هذه الأمور؟ نعالجها بأن نعرف هذه الحقائق وأن نعمل لها، فنعرف حقيقة الدنيا ونتذكر ليش الآخرة، نتذكر الآخرة وأنه ستأتي هذه النهاية وسيموت الإنسان.
وإذا مات انتقل من هذه الدار إلى دار القرار. الله جل وعلا يقول: وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. كنت في غفلة من هذا أو عن هذا. تجد الواحد منا في غفلة، لكن متى يستيقن؟ إذا أتاه الموت، أتاه الملائكة. لكن هل ينفع التوبة؟ هل ينفع الاستغفار عند معاينة الموت؟ أبدا. فلذلك ينبغي الإنسان أن يبادر بالتوبة وبالرجوع إلى الله تبارك وتعالى. من العلاج أن يتفكر الإنسان في آيات الله الكونية وآياتها الشرعية. الله جل وعلا يقول: إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. يتذكر ويتأمل هذا تغير الأحوال، ذهاب الليل، اتيان النهار، كل هذه هي مؤذنة بالرحيل. وهذه الأيام مطايا وستسأل عنها ماذا استودعتها من أعمال صالحة أو غير ذلك. أن يدعو الإنسان الله تبارك وتعالى. الدعاء من أعظم سلاح أن يصرف الله عنك هذه الغفلة. أن يدعو الإنسان في يقظة قلبه وفي انتباهه وفي توبته وفي رجوعه إلى الله تبارك وتعالى. فكان هذا من هدي النبي صلى الله عليه وسلم أنه يدعو الله: اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. أن تكثر من ذكر الله، فذكر الله يذهب الغفلة، وقلة ذكر الله تجعل الشيطان أو الشياطين تتسلط على القلب فيغفل الإنسان وقد يموت هذا القلب. كلا بران على قلوبهم ما كانوا يكسبون. الله جل وعلا يقول: ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا فهو له قرين وإنهم ليصدونهم عن السبيل ويحسبون أنهم مهتدون. فاكثر من ذكر الله تبارك وتعالى، لأن ذكر الله هو حياة القلوب. مثل الذي يذكر ربه والذي لا يذكر ربه كمثل الحي والميت. فأسأل الله جل وعلا أن يوقظ قلوبنا وأن يجعلنا وإياكم ممن يستعجل ويبادر ويسارع في التوبة وفي الرجوع إلى الله وفي اليقظة قبل أن تأتيه المنية ولا ينفع عند ذلك الندم. أسأله جل وعلا أن يتوب علي وعليكم وأن يغفر لي ولكم وأن يقول لي ولكم في نهاية هذا المجلس: انصرفوا مغفور لكم، غفر الله لي ولكم، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.